السلام عليكم. كندا تخرج قرار حكومي جديد، قرار حكومي ذا ينص على العمل في المزارع، يعطي الإقامة الدائمة. إي نعم، يعطي الإقامة الدائمة. ما عليكم كان تقدموا تو في أقرب وقت، في أسرع وقت، خاطر يوفى تقريبا منطلق السنة المقبلة. الفيديو باش تلقاوها على اليوتيوب، هذه الصفحة نتاعي على اليوتيوب، هكا هذا ال couverture نتاعها. اللي ما عرفش يلقى الصفحة نتاعي يكتب كيما هكا @vidéo SFV في ال barre de recherche، يلقى القناة بتاعي بالصفة هذه. حسب الفيديو هذا باش تلقاو معاها الروابط نتاع الموقع الحكومي اللي ينص على القرار هذا، ومع زاد الروابط نتاع البحث، تلقى فيهم الوظائف اللي باش تقدموا لها، وان شاء الله ربي يسهل لكم الناس الكل. كالعادة تقدموا بال CV الكندي، اللي ما عندوش CV كندي يتصل بي، انا نعمل CV كندي بسوم معقول ومعاه lettre de motivation، وان شاء الله ربي يسهل لكم الناس الكل، والسلام عليكم ورحمة.